Bonsoir عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. و ça va الحمد لله، ان شاء الله تكونوا عقبتوا نهاركم très très bien. انا ça va، malgré عقبتوا في الادارات، وعلى بالكم بلي عندي la phobie من الادارات. ملي نوض دفعي الورقة الفلانيه، خرج الورقة الفلانيه، ديري كذا وكذا، donc واحد الجريات وخلاص. L'essentiel، juste حابة نهضر في واحد النقطه. هذه النقطة تقدروا تقولوا انها ازعجتني بعض الشيء، d'accord؟ وشنو هذه الحاجة؟ الناس اللي راهم يجوني للدار، على بالي بلي تحبوني و même انا نحبكم، و jamais طيحت من قيمة واحد معايا، soit يحبني ولا soit يكرهني ولا soit تزايد معايا في الهضرة برا ولا soit واحدة زايدت معايا في الهضرة برا، toujours حاكمة سبعي. Mais les gars، وين توصل بكم تجيو للديار زعما ب les groupes وتحوسوا عليا، لا لا، ولا غير شغل نتحرج، parce que la famille تاعي بعيدة على les réseaux sociaux، مانيش حابة ندخل la famille تاعي في les réseaux sociaux، d'accord؟ Donc s'il vous plaît، s'il vous plaît، s'il vous plaît، نحيو هذه العفسه. وبيناتنا الحب، وعلى بالي بلي تحبوني وعلى بالي بلي تعزوني، même انا نحبكم و jamais نقصتكم و jamais سبيتكم و jamais درت عفايس زعما ما على باليش واش انا تاذيكم ولا. Malgré tout ما تجيكم l'occasion صغيرة تهجموا عليا ب les groupes، d'accord؟ و jamais قلت لا لا، و toujours نقول les abonnés تاوعي والحاجة اللي تقيسكم تقيسني ونديفوندي عليكم وكاع صوالح. لكن انكم توصل بكم وين تجيو للدار وتطبطبوا وتسقسيو عليا، شغل تخرجوني من الدار، لا لا. انا la famille تاعي تقعد بعيدة على les réseaux sociaux، d'accord؟ انا خيرت حياتي ان نكون مراة تاع les réseaux sociaux، نتحمل مسؤولية وحدي، فهمتوا؟ بصح باش زعما طبطبوا تخرج لكم la maman تاعي ولا يخرج لكم mon père ولا mon frère، لا لا، انا ما نحرج حتى واحد، même la famille تاعي ما نحرجهمش، فهمتوا؟ اذا راكم حابين، par exemple الناس اللي راهم حابين يخدموا معايا ولا هذا، كونتاكتيني. علاش راني مدايره les réseaux sociaux؟ علاش راني مدايره لكم الجيميل في ال bio؟ علاش راني مدايره لكم les contacts؟ هكذا باش نتوما تكونتاكتيوني facilement. Mais باش زعما تجيو وتقولون باللي voilà نحوسو numéro de téléphone تاعها ولا ما على انا وشنو، لا لا، d'accord؟ انا numéro téléphone تاعي يكون عيني نحطو ولا نمدوه لكم، نكتبو لكم في ال bio كيما راني كاتبه الجيميل، ونعطيكم الواتساب ونكونتاكتيو بعضنا و normal وعادي في بلادي. لكن malgré tout انا تاع les réseaux sociaux، مشهورة في les réseaux sociaux وعندي les cas في les réseaux sociaux وعندي شعبية ومنا، ça fait plaisir على بالي، بصح كاين امور شخصية اللي ما نقدرش نبارطاجيها معاكم، كيما ال numéro téléphone تاعي، كيما حياتي الشخصيه، كيما ما على باليش انا وشنو عائلتي، واش هو يصرى في عائلتي، واش هو يصرى في حياتي انا، donc non، فهمتوا؟ J'espère que تفهموني. اذا كتب ربي وتلاقينا برا هنا نتلاقاو، انا ما نقلب حتى واحد. Mais اذا ما تلاقيناش برا، لا لا، ماشي تجوني تطقطقوا لي في الباب ويخرجوا لكم les parents تاوعي وراهي سنسونا، لا، ماشي à ce point، d'accord؟ وهذه هي.